صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل الماء والزهر معا وزهر الأرض المقل وأنت يا سيد لي وسيدي ومولدي فكم تيمني غزيل أطيق لي قطفته من وجنتي من لثم ورد الخجل فقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل فولولت وولولت ولي ولي ويل لي فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل وفتية سقونني قهوة كالعسل لي شممتها بي أنا في أزكى من القرنفل في وسط بستان هلي بالزهر والسرور لي والعود دندن لي وطبل طب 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 لي طب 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 لي وسقف سق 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 لي ورقص قد طاب إلي شوى شوى وشاهش على ورقص فرجلي وغرد القمر يصيح مالل في ماللي ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل والكل كعكا خلفي ومنه ويللي لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء مالك معظم مبجل يأمر لي بخلعة همراء كالدمدم لي أجر فيها ماشيا مبلددا للذيل أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل أقول في مطلعها صوت صفير البلبل